ايه ده يا استاذ؟ انت فاكر نفسك في ثالثه ابتدائي؟ انت في ثالثه ثانوي. من بكره تبدا مذاكره، انت فاهم؟ عشان ما تنامش وانت بتذاكر العب رياضه اهو. كل ساعه ساعه وساعه، او مثلا كل ساعتين وساعه. قول لي عاش. يلا. بتعمل ايه في انت بتذاكر؟ جدع جدع. طب يلا قوم علشان نتغدى. كفايه كده بقى عشان الحق الدرس. ده الواجب بتاعكم يا شباب، وهتلاقوا الحصه اونلاين عشان اللي جاي متاخر زي الواد اللي هناك ده. طب انت اكيد هتدخل اعلام، ده مين عبيط هينقص 40 درجه؟ يلا يا ابني انت وهو، الوقت خلص، هنلم الورق. اخر سؤال ما لحقتش. صح لازم اقول. يا اخي الزمن. الزمالك اتغلب تاني. مفيش فايدة.